المهم سريعًا عاوزين نتكلم على تفاصيل المراجعة بتاعة الفصل التالت، إن إحنا طبعًا كل فصل بنقف بنعمل مراجعة. الحمد لله رب العالمين الورشة اللي فاتت نالت إعجابكم وكانت كويسة جدًا وفرمنا الدنيا. الورشة بتاعة المرة دي برضه أحب أبشركم إن إحنا بإذن الله هنعمل ورشة تكون متكاملة على الفصل التالت، هيكون في فيديو شرح تفصيلي لكل جزئية تاني بالهاكر بتاعه اللي إحنا بنحطه، وطبعًا اللي كانوا بيتفرجوا علينا عارفين موضوع الهاكر دوّة، إن بتبقى جزئية المفترض تكون صعبة جدًا بس إحنا بنحط لك طريقة بتحل بيها فبتحولها لطريقه لمساله سهله جدا بالنسبه لك، لان طبعا اغلبيه الطلبه بيشتكوا ان احنا بنفهم الشرح يا مستر وما بنعرفش نحل، لكن طبعا بفضل الله معانا احنا هتفهم وبتعرف تحل كمان، وده طبعا بشهاده طلاب كتير معانا. فالورشه سريعا هتتكون من فيديو شرح او ممكن يكونوا فيديوهين، هيكون على الفصل الثالث بالكامل، كل جزئيه كل تركايه بالهاكر بتاعها باذن الله. بعد كده هنخش بقى على فيديوهات الحل بتاعتنا. اول فيديو خالص بنحل فيه المسائل اللي جت في النظام الجديد في امتحانات مصر سواء دور اول او دور تاني من ساعه ما النظام الجديد اتعمل على الفصل الثالث. نحلها كلها باذن الله مع بعضينا بالتفصيل سؤال سؤال، وافهمك كل سؤال اجابته جت كده ليه، وليه الاجابات الثانيه كانت غلط، عشان تقدر تستنتج وتتعلم من غلطات زمايلك. طيب تاني حاجه بعد كده حبيب قلبي بنبتدي نخش نحل الامتحانات الشامله اللي بتحطها الكتب الخارجيه، سواء كتاب الامتحان او كتاب الوسام. الاختبارات ديت بتكون فيها افكار كبيره ومميزه وكويسه جدا، بناخدها وبنحلها معانا باذن الله في الورشه بتاعتنا. وفي الاخر خالص بنحط لحضرتك امتحان شامل بيكون جبار كده وبيكون تراكمي، يعني لو احنا في الفصل الثالث هنحط لك على الفصل الثالث والثاني والاول، ولكن دايما الفصل اللي احنا بنبقى لسه واخدينه بنزود اسئلته شويه في الامتحان عشان برضو ايه نتاكد ان انت الفصل ده استوى وهضمته كويس معاك. لكن الفصول اللي قبل كده احنا بنبقى اصلا يعني فرمناها في وقتها، فلذلك يعني في الشامل بنركز اكتر يعني في الاسئله على الفصل اللي احنا لسه مخلصينه. وبس بتبقى في ورشه يعني ممتازه جدا، وطبعا هي كلها هتنزل مجانا على اليوتيوب بفضل الله، عشان اكبر قدر من الناس يقدروا يستفادوا. استنونا في المراجعه باذن الله، نشوفكم على خير. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.